عشق يا دقة حلوة وبالقلب تدق، يا هوا وبعدك كان يختنق. شهادة التلفاز والمسلسلات بعد الفطور، وهذا اليوم هيك. يعني اريد اعرف مثلا انه النوم، احنا قلنا انه السهر اكثر اللاعبين. شلون تبوك جيرانكم؟ ما ضايقهم وروح امي. مو شافك ابو البيت؟ كذاب. شلون؟ كان نايم. البنات اللي بيفتقدوني أقدر مشاعركم ورسائل الحب اللي تجيني. أمزح، مالت على حظي، أدري ما حد بيشتاق لي. كل الرسائل اللي جتني رسائل. دوخت راسي وما أشوف دربي، كافي صعد عند الضغط قمصت حيل هواية، كل ساعة واحد ينهزم شنو الوكاحة هاي، لك انت لا تقطع وارد وانت شمور الحصاية.